هو يمكن دي حياتنا، ويمكن كلنا بنعيش الموقف ده، أو مش موقف هي يعتبر الحياة كلها. عشان كده أنا فكرت إن في السلسلة دي اللي إحنا بنهتم فيها نتكلم عن المشاكل اللي بتأثر عليك، قررت إننا نتكلم عن موضوع الحياة بهدوء والتشتت بالفعل، لأن دي أصبحت جزء لا يتجزأ من حياتنا ومشكلة ومعضلة لو حليناها هنقدر نعمل حاجات كتير جدا ممكن مش قادرين نعملها. أهلا صديقي الغالي في سلسلة ايزي بودكاست. النهارده أنا مش جاي أحقق أحلامك ولا أخلّيك مليونير في لحظة خلّي بالك، أو إن أنا أخلّيك ناجح في ثانية برضه، وبيني وبينك ده مستحيل أصلًا يحصل من الفيديوهات اللي أنت بتشوفها، مستحيل أبدًا، ولكن جاي هنا في الحلقة دي عشان عايز أسيب أثر، عايزك تستفاد ولو بنسبة 1%، عشان كده باطلب منك حاجة بسيطة جدًا، اهتمامك وتركيزك وخلّينا نبدأ رحلة النهارده. في محطتنا الأولى حابين نعرف هو إيه الهدف من إن أنا أعيش حياة هادية أصلًا؟ ما أنا زي الفل والدنيا زي الفل جميلة. إجابتي هنا وهو أنت بالفعل مش مدرك إيه الهدف أصلًا من الحياة بهدوء. يعني إيه؟ يعني أنت فعلًا لو عارف ومدرك قيمة الموضوع ده خلاص أنت مش محتاج أصلًا الحلقة دي، ولكن لو أنت مش عارف يبقى ده لإنك عايش حياة مليئة بالضوضاء والإزعاج ما جربتش الهدوء ده. تعالَ بس ما تزعلش مني يعني وكده وكمّل الحلقة وهتفهم كل حاجة عادي. أقول لك ليه أنت مش عايش حياة هادية؟ بكل بساطة وأنت بتشوف الفيديو حالًا هتلاقي notification جالك إن واحد صاحبك بعت لك رسالة، وبالتالي هتقفل الفيديو وتروح ترد على صديقك ده. شايفك خلّي بالك هتقفل عليَّ. طيب لو أنت قفلت عليَّ دلوقتي فأنت دلوقتي اتعرضت لمصدر من مصادر التشتت، وأنت دلوقتي مش عايش حياة هادية نهائيًا. ليه بقى؟ هتقول لي يعني أسيبه وما أردش عليه؟ ده صاحبي حبيبي ودي مجرد رسالة أصلًا مش هتعمل حاجة. هاقول لك صديقي أنت بتتحجج أولًا عشان تمشي وتسيب الفيديو، بس أنا هارُد عليك. دلوقتي في فرق ما بين إن أنت تتجاهل الشخص دوّة أو تتجاهل الرسالة والتأجيل، بمعنى إنك تأجل الرد على الرسالة وده تبعًا لظروف الموقف وأولوياتك. هتقول لي أصلًا هو أنا ليه أصلًا أأجل الرسالة ده مش موضوع عادي ممكن أرُد على الرسالة وأرجع تاني. هاقول لك هنا نسبة تركيزك أولًا قلِّت جدًا، وأنت مثلًا لو فتحت فيديو زي ده وشايف إنك هتستفاد منه فالمفروض إن أنت بتحاول تطلع بأكبر استفادة من الفيديو ده. وده عمره ما هييجي إلا عن طريق تركيزك، وبالتالي أي حاجة أقل أولوية من الفيديو ده مش هتدّيها تركيزك نهائيًا، والتشتت في الوقت ده هو من أكبر المعضلات اللي ممكن تقابلها في حياتك. مهارة التركيز بقت من النادر إن أنت تلاقي حد قادر إنه يركّز لفترة طويلة جدًا، وده بسبب المشتتات اللي أنت بتتعرّض لها. لحظة صمت صح؟ عجبتني النظرة دي خلّي بالك وأنت مقتنع بالإجابة، بس استنى بس ده لسه موضوع كبير جدًا، بس تعالَ نكمّل رحلتنا. خلّيني أقول لك إنك مثلًا حاولت مساحة الضغوطات اللي بتشتتك، وانقطعت فترة كبيرة جدًا عن السوشيال ميديا والحاجات اللي بتشتتك، وهكذا، وفي الآخر رجعت تاني ونفس المشكلة مش بتتحل خالص، لحد أصلًا ما زهقت من الناس اللي بتعمل فيديوهات زي ديّة، ولكن اوعى تقول لي إن أنت ما كنتش عايز تتفرج على الفيديو ده، سأبكي في الجوار والله. طيب لا وقت للبكاء وتعالَ نكمّل قصتنا الجميلة، لإن أنا هنا هاحكي لك قصة هتفهمك كل حاجة. قصتنا فيها شخصين، واحد اسمه معاذ والتاني اسمه علي. تقول لي اشمعنى؟ هاقول لك هو حظهم بقى للأسف. طيب كل من معاذ وعلي عندهم نفس مشكلتك وبيحاولوا إن هم يحلوها، بس معاذ قرر يمشي بشكل تقليدي وتنّاه يحاول في إنه يحذف التطبيقات وينقطع، ولكنه كان برضه بيرجع لنفس المشكلة وعمّال يحاول لحد ما زهق وما وصلش لحاجة وشكله مش هيتفرج على الفيديو ده. أمّا علي أخد سلوك مختلف وبدأ يجرّب الطريقة دي برضه ولكنه عمل حاجة مختلفة. والحاجة المختلفة إنه بدأ يحلل سبب عدم التزامه، ولمّا عرف السبب قدر يحقق إنجاز كبير في إنه يحد من الشك. طيب هل أنت واخد بالك من اللي حصل؟ اللي حصل هنا إنه حلل المشكلة بتاعته وبدأ يعرف إيه السبب. شايفك بقى وأنت عايز دلوقتي تعرف إيه السبب، بس مش هابخل عليك أكيد وتعالَ أقول لك إيه هو السبب. بُص يا صديقي، السبب هو المعتقدات والأفكار اللي أنت باني عليها كل قراراتك. هتقول لي بس كده؟ هاقول لك أيوه، بس سؤالي يا عزيزي هل أنت عارف فعلًا قيمتهم في حياتك؟ تعالَ أقول لك وأصدمك وأقول لك إن اختلافك من شخص تاني بييجي بسبب معتقداتك وأفكارك اللي مختلفة عنه. يعني إيه؟ أي فعل وأي سلوك، أي شيء بتعمله هو مصدره المعتقدات والأفكار. عشان كده أغلبنا لمّا بييجي يطبّق تكنيك معيّن أو أسلوب معيّن حد نصحه بيه أو فيديو مثلًا زي اللي بتتفرج عليه، فأنت دلوقتي بتيجي تجرّب الموضوع ده عشان تحل مشكلة معيّنة عندك، في أغلب الأوقات مش بتشتغل معانا، على الرغم من إن نصايحنا ده ممكن الطريقة أصلًا شغالة معاه زي الفل. وهنا بقى نرجع لنقطة أفكارك ومعتقداتك وشخصيتك المختلفة عنه، اللي بتمثّل منبع لكل حاجة أنت بتعملها.
عشان كده باختصار شديد، عشان تعيش حياة هادية بعيد عن المشتتات اللي أنت بتتعرض لها بشكل كبير، فلازم توجه انتباهك لإيه هو أصلًا السبب اللي بيخلّيك تعمل كده، ومن هنا فكرك هيتغيّر وتبدأ إن هويتك تتغيّر وشخصيتك تتغيّر وتتأقلم على الطريقة اللي أنت عايز تحل بيها مشكلتك. عشان أنت صديقي الغالي، فحابب أنصحك نصيحة وأقول لك إن عمر ما التغيير أو تغيير الأفكار والمعتقدات هييجي من لحظة، لأ خالص. ولو شُفت إنسان بيقدّم حاجة مفيدة نجح من لحظة، حابب أقول لك إن نجاح الإنسان في اللحظة ده عامل زي الراجل اللي عمّال يضرب في جذع شجرة بالفاس بتاعه، وبعد عدة محاولات جات الضربة اللي خلّت الشجرة تُقع. ولكن هل هي دي الضربة اللي وقعتها؟ لأ خالص، تراكم الضربات اللي قبل الضربة الأخيرة هو ده اللي أثّر عليها، في الوقت المناسب جات ضربة هي اللي خلّت الشجرة تُقع. فلازم تسعى وتبدأ إن أنت تضرب ضرباتك في سبيل تغييرك، لحد ما تيجي الضربة الأخيرة اللي هتخلّيك تتغيّر 180 درجة. وفي النهاية ما تنساش تقول لنا إيه رأيك في موضوع النهارده، ولو حابب إن إحنا نتكلم عن موضوع معين اكتب لنا في التعليقات. وقبل ما تمشي أشكرك يا غالي، وحابب أقول لك إن الحياة قصيرة، قد منحتني بعض من الوقت الثمين حين شاهدت هذه الحلقة. شكرًا جزيلًا لك، ودمت في ألف خير. إلى اللقاء.